السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أعلمكم أكثر 4 أماكن سرية في ماينكرافت الجزء الأول، وهذا من الأماكن السرية. هسه لما الواحد يجي يقول هذا شو اسمه، لما الواحد يجي يقول هذا لافا مدري شنو، يقول خطر ما حاجي، بس اني ادري انه اكو مكان سري جوا. هيك شوفوا انه اكو مكان تقدر تسوي بيتك وهذا. والساحة اعلمكم الشرح، بسم الله. اوكي، اول شي تحتاجوا كوب ماء ولافتة وكوب لافا، كوب حمى. تقوم تحط باللافتات، تمام، تقوم تحطها. تدوس شيفت وتدوس على اللافتات، شيفت وعلى اللافتات. تحطون ماء وهنا مكان تقوموا تحطون لافتات. تقوموا اوكي، مو سوينا هيجي، نقوم نحط اللافا فوقه، اللافا. ايه نحط اللافا هسه خلصنا. سالمن هاي روح شوي. وهذا كان كل شيء. لا تنسوا اللايك والاشتراك، وانتظروا لحد المقطع الثاني، وفي مال.